السلام عليكم. لما نحكي عن لعبة برنس اوف بيرسيا احنا بنفتح بوابة على أسطورة، على حكاية سافرت عبر الزمن من أيام البكسلات البسيطة لأضخم العوالم السينمائية، وهي مش مجرد سلسلة بقدر ما هي ملحمة امتدت على 4 خطوط زمنية و11 لعبة رسمية، ولسه ما حسبنا الإصدارات المتفرعة من الرمال المنسية. نعم بعرف إنه الموضوع شكله معقد وكأنك داخل حقل ألغام، لكن اللعبة فيها من الروعة والخيال والأساطير ما يكفي إنه يخليك تغوص فيها من أول لحظة، من القطع السحرية اللي بلشنا فيها بسانس اوف تايم لحد ما وصلنا للأساطير الفارسية اللي ألهمت ذا لوست كراون. بس السؤال، هل كل القصص مربوطة مع بعض؟ بكل صراحة لا. السلسلة هاي متعودة تعيد تشكيل نفسها كل مرة، وكل إصدار بتحسه تجربة جديدة ومختلفة تماما عن اللي قبله. عشان هيك عندنا 4 خطوط زمنية منفصلة لازم نفصلها ونفهم كل واحد فيهم، من أيام لعبة المنصات الكلاسيكية لجوردان ميكنر بالثمانينات، مرورا بأحداث سانس اوف تايم لحد آخر إصدار بأسلوب المترويدفينيا في لوست كراون. بما أنه الناس قاعدة بترجع تعيد ذكرياتها مع الألعاب القديمة، فصدقوني أنه ما في وقت أحسن من هسه نرجع نغوص في عالم برنس اوف بيرسيا. وقبل ما نبدأ ونفكك مع بعض كل هالزمن المتشابك، لا تنسوا اللايك والاشتراك وفعلوا جرس التنبيهات، ويلا نبدأ. الجزء الأول من سلسلة برنس اوف بيرسيا نزل عام 1989 وبلش في قصة الأمير اللي صار أيقونة في عالم الألعاب. القصة بتبدأ لما السلطان بروح للحرب برا البلد، والوزير الشرير الخاص فيه اسمه جعفر بيستغل غيابه وبخطف بنته وبحطها تحت تعويذة سحرية، يا انها بتتزوجه او بتموت، وكان عندها ساعة واحدة بس لتقرر مصيرها، وهو الشيء اللي بتمثله الساعة الرملية الظاهرة على الشاشة. املها الوحيد هو حبيبها الحقيقي والمعروف باسم امير فارس، واللي حاليا مسجون في زنزانات الوزير. طبعا الامير بهرب وببدأ رحلته من خلال 12 مرحلة مليانة بالافخاخ والاعداء عشان يوصل للبرج وينقذها، وبالنهاية بقتل الوزير وبيحررها. اللعبة كانت صعبة لكنها خلدت اسمها بفضل الرسومات الحركية المبتكرة باسم تقنية الروتوسكوبينج اللي كانت ثورية بهذاك الوقت. بهاي اللعبة خلصت القصة، البطل قتل الوزير وأنقذ البنت، ومن هون بلشت سلسلة ألعاب راح تصير من أشهر سلاسل يوبيسوفت. تبدأ أحداث اللعبة بعد 11 يوم من أحداث الجزء الأول. الأمير صار بطل بعد ما هزم الوزير الشرير جعفر. الناس كلهم مدحوه وهو رفض كل الثروات وطلب إيد الأميرة للزواج كمكافأة. السلطان وافق لكن مش عن طيب خاطر. اللعبة بتبدأ لما الأمير يدخل البلاط الملكي في القصر، لكن قبل ما يدخل شكله تغير وصار زي المتسول وما حدا عرفه. ولما حاول يتكلم مع الأميرة طلع من الظلال شخص بيشبهه بالضبط، وكان هذا الشخص الوزير جعفر ومتنكر بزي سحري، وأمر الحراس يطردوه. وقتها الأمير هرب وقفز من النافذة وركب سفينة ليهرب من المدينة، وأثناء ما كان نايم على السفينة شاف امرأة غامضة بتطلب منه يجيلها، وفي نفس اللحظة السفينة انضربت بصاعقة من جعفر. بعد ما صحي الأمير لقى حاله على شاطئ جزيرة غريبة، ودخل على كهف مليان هياكل بشرية معادي للحياة كانت بتهاجمه، ولكنه في النهاية تمكن من الهرب على بساط طائر. في هاي الأثناء في بلاد فارس جعفر استولى على العرش متخفي في زي الأمير. الأميرة مرضت بسبب تعويذة جعفر وكانت تتدمر تدريجيا. البساط الطائر أخذ الأمير لأنقاض مدينة قديمة مليانة أشباح وأفاعي وفخاخ، ولما وصل الأمير للمكان كان مبين إنه قاعة عرش، وبعدها فقد وعيه. في هاللحظة ظهرت له امرأة غامضة وتبين إنها أمه، وحكت له إنه هو من سلالة ملكية والناجي الوحيد من مذبحة جيوش الظلام، وطلبت منه إنه ينتقم. بعدها ركب الأمير حصان سحري وراح لمعبد النار، وهناك قابل رهبان محاربين لابسين أغطية رأس على شكل طيور، واكتشف إنه رجل الظل اللي طلع من المرآة السحرية اللي صنعها جعفر هو كان جسده الحقيقي اللي مات. بعدين رجع رجل الظل لجسم الأمير وانبعث من جديد، ومحاربين الطيور ركعوا قدامه. بعد هيك طار الأمير على ظهر حصانه السحري ورجع لبلاد فارس، وهناك واجه الوزير جعفر وتعلم كيف يخرج رجل الظل من جسده بإرادته. طبعا الأمير استخدم الظل والشعلة السحرية عشان يحرق جعفر ويقتله للأبد. بعد ما فك تعويذة جعفر الأميرة صحيت، والأمير أمر بنثر رماد الوزير الشرير. واللعبة بتنتهي بنهاية مشوقة لأنه بتظهر ساحرة عجوز تراقبهم من خلال كرة بلورية في مكان بعيد في مملكة غريبة. دعوة قديمة بتجمع السلطان وابنائه في قصر بعيد عن الأنظار، دعوة كان فيها أمل عودة العلاقات بين الأخوين السلطان وأخوه آسان لمجراها الطبيعي بعد فترة طويلة من الفتور. الأمور كانت ماشية عال العال، بحيث أنه كان السلطان وأخوه يتصالحوا ويتسامروا مع بعض.
وعلى الرغم من عدم وجود أي أثر لراغنر واللي هو ابن آسان الغامض والمنعزل، بدأ كل شيء طبيعي حتى أصر آسان على أنه يشاهد رقصة شرقية خاصة، ولأنه الترفيه كان يعتبر غير مناسب للمرأة المتزوجة تم منع الأميرة من الدخول وأرسلوها لغرفتها من قبل الحرس. الأمير كان بده يرافقها، ولكن السلطان أصر على أنه عدم مشاهدة العرض راح يكون قلة أدب واحترام تجاه آسان. في نص العرض الراقصة الشرقية قتلت حراس السلطان الشخصيين وحاصر رجال آسان السلطان وسجنوا الأمير في زنزانة آسان، بالإضافة بأنهم سجنوا الأميرة في غرفة ضيوفها. الظاهر أنه السلطان كان وعده من زمان أنه يجوز بنته من ابن آسان راغنر لما توصل لعمر 21. تم سجن الأمير في زنزانة بدون سلاح، ولكنه أصر على الهرب وتمكن أنه يعبر من الطوابق السفلية من قصر آسان، وتمكن من قتل أحد الحراس وأخذ سيفه. في هاي الأثناء زار الأمير راغنر الأميرة وحكى لها أنه راح يتزوجها، وخلال هالأثناء بتبلش توابل اللعبة تظهر وبتكشف بأنه راغنر نصف إنسان ونصف نمر. لما وصل الأمير للقصر أخيرا دخل في معركة مع الراقصة الشرقية اللي كانت قاتلة وقتلها. بعد هيك اتجه للغرفة اللي كان يتناقش فيها آسان مع السلطان. آسان طلب من السلطان انه يزوج الأميرة لابنه راغنر زي ما اتفقوا من زمان. السلطان اعتذر للأمير وحكى له انه ما له حق يتزوج الأميرة. بعدها حاول آسان انه يقتل الأمير بخنجر، لكن السلطان تدخل وانطعن مكانه. قبل ما يموت السلطان حكى انه الاتفاق بينه وبين آسان انتهى بعد موته. آسان استدعى الحراس وحكى لهم انه الأمير هو اللي قتل السلطان. الأمير قفز من شرفة البرج وهرب عن طريق أسطح المنازل عشان يوصل شوارع المدينة. بعد هيك انطلق الأمير راغنر مع الأميرة على منطاد، ولكن الأمير قدر انه يصعد معهم قبل ما يطير المنطاد، وبهاللحظة خسر كل أسلحته. ولما وصل للجزء العلوي من المنطاد لقى عصا وقوس استخدمهم عشان يكمل رحلته. أخيرا وصل الأمير لقمة المنطاد. في هالأثناء المنطاد طار وسط عاصفة وكان البرق يشعل فيه. بعد هيك وقع الأمير بين أطلال قلعة طائرة اللي بناها الساحر خاكان، وراغنر أخذ الأميرة وطار فيها على متن روك. الأمير بدأ يمشي بين الأنقاض وفك أسر لماسه وراح معاه لمعبد في الجبال. بعدها تسلق الجرف ووصل لمعبد الشمس، لكن مع وصوله للأبواب الأخيرة انهارت الأرضية وسقط في معبد القمر. بعد ما قطع المعبد لقى راغنر اللي كان لسه بيحاول يزوج الأميرة إله. لما الأميرة رفضت راغنر حرك المسننات اللي كانت مربوطة فيها. في هالأثناء الأمير حاول يتغلب على راغنر قبل ما توصل الأميرة لحظة الخطر، وفي النهاية قدر إنه يهزمه وأسقطه بين المسننات ووقفت قبل ما تقتل الأميرة. الأمير أنقذ الأميرة وركبوا الثور المجنح وطاروا من المكان، والأميرة سألته في آخر اللعبة هل راح يتم اختطافي من جديد، وانتهت اللعبة. قصة هذا الجزء بتبدأ مع الملك شهرمان، هو وابنه وجيشه كانوا طالعين من بلاد فارس ومتوجهين على أزاد، وبالطريق مروا بالهند، ومن هناك بلش يتغير مجرى الأحداث. خلال طريقهم قابلوا مستشار المهراجة اللي هو الوزير، وبلش يحكي بكلام معسول ووعد الملك بالشرف والمجد إذا هاجم مملكة المهراجة. من شدة حماس ورغبة الملك بالقوة صدق الحكي، لكن الوزير كان عنده مخطط ثاني، وعلق أول شرارة بالحرب لما قتل واحد من الحراس، وبعدين أطلق سهم ناري للفرسان كإشارة للهجوم. قبل شروق الشمس كان جيش شهرمان مبلش الهجوم، والوزير رجع ذكر الملك بوعده وحكى له أن كنوز المهراجة موجودة جوا القصر. في هاللحظة كان ابن الملك متحمس ومتشوق يورجيهم شطارته، وقرر يدخل القصر بنفسه، لكن وهو داخل سقط من ظهر حصانه ومدخل القصر انهار عليه وكان رح ينطحن تحت الردم، بس النجاة كانت مكتوبة إله. أول ما فتح عيونه شاف الحرس بيحاولوا يكسروا بابين كبار، بس ما لحقوا لأنهم ماتوا بضربة منجنيق وكل شيء حواليهم صار ركام. الأمير ما استنى وقرر يأخذ الأمور على عاتقه، وبلش يشق طريقه بين الردم والجسور المكسرة، وطالع من مكان لمكان لحد ما وصل لمنطقة مرتفعة. من هناك دخل على خزائن كنوز المهراجة، ومقارنة بالباقي كانت طريقه لهناك أسهل شوي. أول ما دخل عيونه وقعت على شغلتين مش عاديات، ساعة رملية كانت تشع نور غريب، وخنجر غريب مخبى جوا أعماق الخزانة. المفاجأة كانت لما وصل لقمة الخزانة مد إيده وسحب الخنجر المتوهج من وراء جدار حجري. لما مسك الخنجر اتفاجأ بأنه الحطام اللي كان راح يوقع عليه فجأة رجع لورا، وكأنه الزمن رجع لورا، وهو تفادى الخطر بثواني قبل ما يرجع كل شيء لطبيعته. رجع لأبوه وهو ماسك الخنجر، وشهرمان أخذ الساعة الرملية كهدية بده يقدمها للسلطان أزاد، لكن الوزير اللي كان يحتضر رجع طالب بالخنجر اللي نوعد فيه بحكم أنه ساعد الفرس بخيانة المهراجة. شهرمان رفض وحكى له أنه الخنجر من نصيب ابنه لأنه هو اللي أخذه،
وقبل ما يغادروا المملكة تم أسر فرح بنت المهراجة مع مجموعة من النساء. وخلال طريقهم على أزاد الأمير لاحظ نظرات فرح واللي كانت بتراقبه بنظرة فيها سخرية. لما وصلوا قصر أزاد كان الاستقبال كبير. الملك شهرمان سلم الغنائم للسلطان كنوع من الشكر على التحالف بين فارس وأزاد. من بين كل الهدايا شدت انتباه السلطان ساعة رملية كبيرة كان فيها لمعة وبرق كأنه فيها سحر، ولما سأل عنها عشان يعرف شو هي بالضبط الوزير بكل خبث بلش يلعب على غرور الأمير وحكى له إنها ساعة عجيبة ما شافها بشر حي، واقترح على الأمير إنه يستخدم الخنجر اللي معاه عشان يفتح الساعة كأنه بجره ليعمل الغلطة اللي هو بده إياها. الأمير كان متحمس وبدون ما يكترث لتحذيرات فرح اللي كانت بتصرخ عليه إنه يوقف راح وأدخل الخنجر في الساعة. وهون صارت المصيبة، الرمال طلعت من جوا الساعة وانتشرت زي الطوفان. الوزير كان مستعد واستعمل عصايته الغريبة وسيطر على الرمال. الناس كلها بلشت تتحول لمخلوقات رمل مرعبة ومش طبيعية باستثناء الأمير والوزير اللي ظلوا على حالهم. الوزير حاول يخدع الأمير وطلب منه يسلمه الخنجر بحجة إنه بده يصلح الغلط، لكن الأمير ما وثق فيه وهرب من قاعة العرش قبل ما يتسكر المدخل وراه بالأنقاض. خلال هالفوضى فرح قدرت تهرب من المكان وقررت توقف مع الأمير وساعدته يتعلم كيف يستخدم خنجر الزمن وكيف يرجع الوقت ويبطئه ويتفادى الهجمات. بعد هيك دخلوا قاعة الاستقبال وهناك واجهوا مخلوقات الرمل لأول مرة. الأمير بلش يفهم قوة هالخنجر وبلش يستخدمه للدفاع وكمان كأداة تحكم بالزمن. الآن ما ظل حدا من الناس على الرمال إلا الأمير والوزير وفرح، وكل واحد منهم معه شي بيحميه من أثر الرمال. الأمير معه خنجر الزمن، الوزير في عصاه، وفرح لابسه ميدالية. الأمير بلش شوي شوي يتعلم يستخدم الرمال لمصلحته وصار يقدر يشوف لمحات من المستقبل كأنه الزمن بيفتح له الطريق قبل ما يمشيها. ومع أنه القصر مدمر كان يعرف وين يروح وكيف يتفادى الخطر. لكن فرح كانت تهرب منه كل ما يقرب منها وما كانت توقف له كأنها مش واثقة فيه. ظل يلاحقها لحد ما طلع من القصر وشاف منظر غريب، طائرين من الرمل بيحملوا ساعة الزمن الرملية وماشيين فيها على برج اسمه برج الفجر. الأمير فورا حط الحق على الوزير وفكر إنه هو اللي مدبر كل شيء وبلش يخطط يروح يقتله بالخنجر عشان يخلص منه ومن شره. بعدها رجع على القصر ولما نزل للجزء الأرضي فرح شدته على جنب وطلبت منه يعطيها الخنجر وكانت بدها تحاول تصلح الغلط اللي صار، لكن الأمير ما وثق فيها وحس إنها ممكن تطلع زي الوزير. وبين شد وجذب هجم عليهم خنافس محولة من رمال الزمن وكانوا مخيفين وشكلهم مش طبيعي. بعد ما نجوا منهم فرح وافقت تقابل الأمير في قاعة الاستقبال. الأمير بلش يشق طريقه داخل القصر المدمر لحد ما وصل لنظام دفاعات أزاد. أثناء رحلته قدر أحد الحراس يوصله بدون ما يتأذى. الأمير بخبرته أخذ مكان الحارس الثاني وبلش يعيد تفعيل النظام الدفاعي للقصر. ولكن المفاجأة كانت لما تحول الحارس الفارسي لمخلوق رملي وبلش يقاتل الأمير. بعد ما خلص من القتال مع الحارس رجع الأمير لقاعة الاستقبال وهناك وجد نفسه في مواجهة مع العديد من مخلوقات الرمل وكانوا بقيادة والد فرح اللي تحول لمخلوق رملي بعد تأثير رمال الزمن. الأمير وفرح تعاونوا سوا ونجحوا في هزيمة الجنود المحولين لحد ما صار في بينهم مواجهة أخيرة مع والد فرح. الأمير بعد معركة صعبة قدر إنه يهزم والد فرح وقرر هو وفرح يشتغلوا مع بعض عشان يرجعوا رمال الزمن للساعة الرملية باستخدام خنجر الزمن. خلال رحلتهم الأمير وفرح اعتمدوا على بعضهم البعض بشكل كبير وكل واحد فيهم بيستخدم قوته الخاصة عشان يحققوا هدفهم. العلاقة بينهم بلشت تصير قوية وصاروا يكشفوا أفكارهم وحياتهم الشخصية لبعض بشكل أكبر. مع مرور الوقت بلش الأمير يحس بمشاعر عاطفية تجاه فرح وكان يظن إنها بتشعر بنفس الإشي تجاهه بعد ما التقوا مرة ثانية بعد فترة طويلة من الفراق. وهم طالعين باتجاه قمة برج الفجر بلش يشوف لمحات من المستقبل باستخدام خنجر الزمن وشاف فرح وهي بتسرق الخنجر. هون بلش الشك يدخل قلبه إنه ليش بدها تأخذه وشو نيتها. وكل ما قربوا من هدفهم كانت فرح تصير أكثر إصرار إنهم يستعجلوا. أسلوبها المغرور خلى الأمير يتساءل إذا كانت فعليا مدركة خطورة الوضع ولا بس شايفة نفسها بطلة القصة. لكن مع هيك وصلوا أخيرا لقمة برج الفجر وهناك فرح أرشدت الأمير كيف لازم يرجع الرمال للساعة الرملية ويصلح اللي صار. لكن في اللحظة الأخيرة الأمير تردد، وقف وسأل فرح عن سبب عدم ثقتها فيه وكرهها إله، وتردده هذا كان نقطة التحول. بهذا التردد الوزير استغل الفرصة وفجأة فعل الرمال ضدهم. الأمير انزلق من فوق الساعة الرملية وكان راح يضيع، بس بدل ما يحاول ينقذ حاله اختار انه ينقذ فرح. الوزير حاول يستغل اللحظة ويسرق الخنجر، لكن الأمير قبل ما يسقط لحقه وانتزعه من ايده.
وبعدها سقط هو وفرح بمكان مظلم تحت الأرض على قبر رملي، وكأنه الدنيا سكرت عليهم. حسوا للحظة إنهم خسروا وإنه الوزير انتصر. وهم متايهين بالمكان، فرح لاحظت إنه الأمير مضغوط، وكان واضح إنه بخاف من الأماكن الضيقة. حاولت تخفف عنه، فحكت له قصة كانت أمها تحكيها عن كلمة سرية كاكولوكيام، وحكت له إنها كلمة سحرية بتفتح أبواب سرية وقت الضيق. الأمير ما أخذ قصتها على محمل الجد وضحك وحكى إنه مجرد حكي أطفال. بس بعدها بلحظات فرح اختفت كأنها تبخرت. الأمير بلش يدور عليها ولقي حاله ماشي بممر سري غامض لحد ما وصل لغرفة دائرية وفي نصها نافورة. كل شوي كان يسمع صوت بيناديه عشان ينضم إله، وكان هذا صوت فرح، لكنه ما كان قادر يحدد مصدره. بعد شوي يتعلم يتبع صوت المي لحد ما وصل لحوض مضاء، وهناك شاف فرح قاعدة تستحم، والمكان كأنه في حلم. وبعد ما طلبت منه ينضم إلها في الحوض نسي حاله ونزع سيفه وخنجر الزمن. بعد فترة لما صحي لقى نفسه راجع للقبر اللي سقط فيه، وحيد وتايه وكل شيء حواليه ساكت. بس اللي صدمه أكثر إنه الخنجر والسيف اختفوا، وفرح كمان اختفت، بس ميداليتها كانت لسه هناك. الأمير ما ضيع وقت وتابع مسيره وراها لقمة برج الفجر، وكان بده يمنحها إنها تستخدم آخر رمال الزمان اللي بخنجره. وخلال بحثه عنها لقاها بتتعرض لهجوم من جنرالات الرمل، وصارت تصرخ وسقطت عن الحافة فوق الساعة الرملية. الأمير بكل قوته مسكها بإيده من نصل الخنجر، والدم كان ينزف من إيده. كانت فرح تشوفه مش قادر يترك الخنجر، وفهمت إنها النهاية وابتسمت وقررت تفلت نفسها وسقطت وانتهت. الأمير قاتل آخر المخلوقات الرملية، لكنه عرف جوا قلبه إنه فات الأوان، وفرح ماتت. بعد هيك دخل لدوامة الرمال الأخيرة، وشاف رؤية لأماكن سافر لها في الماضي بمفرده ومع فرح. لما وصل لقاع الرمال صار يندب فقدان فرح. بعد هيك ظهر له الوزير، وكان يحاول يغريه بأنه يأخذ الخلود وينسى الحزن، لكن الأمير كان قلبه مكسور وعيونه شايف الحقيقة، ورفض العرض المغري وفضل يموت بقلب مكسور. وخلال غرق الأمير بالحزن والندم انفجر بغضبه، ومسك خنجر الزمن وفعل أكبر رجعة بالزمن صارت، ورجع كل شيء زي ما كان قبل الهجوم على قصر المهراجة. الزمن انقلب، الأحداث انمحت، واللي صار كأنه ما صار، لكن هو الوحيد اللي تذكر كل شيء وكل لحظة وكل دمعة وكل نظرة من فرح. الغريب في الموضوع إنه الخنجر ظل معه حتى بعد ما رجع بالزمن. فراح مباشرة لقصر المهراجة ودخل غرفة نوم فرح اللي صحيت من نومها مرعوبة كأنها كانت شايفة كابوس. ولما شافته اتفاجأت أكثر وسألته مين بكون وشو جاي يعمل وكيف الخنجر معه. الأمير ما جاوب، واختار بدل ما يشرح لها أنه يحذرها من خيانة الوزير قبل ما يطلق الرمال. وبهيك كل تفاصيل القصة راحت مع الخط الزمني اللي اختفى. بس القصة ما خلصت لهون، لأن الوزير دخل فجأة على غرفة فرح وكان ناوي يقتلها ويرمي التهمة على الأمير. فرح خبت حالها بزاوية وكانت خايفة. الأمير واجه أشباه الوزير المسحورين بكل قوته. المعركة كانت شرسة جدا، بس لما الوزير تعب وضعف الأمير انتهز اللحظة وقتله. وبعد كل هذا أهدى الأمير الخنجر لفرح، بس هي ما كانت فاهمة وسألته ليش كل هالخيال ومين أنت؟ الأمير ما جاوب وقبلها وهي رفضت قبلته، وفورا الزمن رجع قبل اللحظة هاي كأنه هو نفسه قرر ما يكمل. وحكى لها إنه كل هذا كان مجرد قصة. ولما قرر يغادر الغرفة سألته فرح عن اسمه، ابتسم وبدون ما يلتفت حكى لها ناديني كاكولوكيام. هون فرح وقفت مذهولة، لأنه هاي الكلمة كانت سر بينها وبين أمها وما حدا بيعرفها نهائيا. وهيك قصة رمال الزمان انتهت. قصة اللعبة بتبدأ بأنه الملك شهرمان بأمر ابنه الأمير يروح يزور أخوه مالك عشان يتعلم منه كيف يصير قائد. لكنه أول ما يوصل على مملكة مالك شاف الدنيا مولعة. القلعة كانت محاصرة والناس بتصرخ، وجيش بيحاول يقتحم الخزنة اللي فيها قوة اسمها جيش سليمان، قوة أسطورية ما حدا بيقدر يلعب معها. الأمير بدون تفكير بنخرط في المعركة وبظل يتبع أخوه لحد ما يوصلوا لمخزن الكنز. هناك مالك حكاله إنه قاعد بيخسر الحرب وإنه ما إله حل إلا يستخدم خيار أخير أو ينسحب. الأمير عارضه وحكاله إنه لازم يهتم بالناس اللي لسه عايشين، لكن مالك استخدم ختم سحري وحرر جيش سليمان. هذا الجيش عبارة عن مخلوقات من رمل مسحور. الأمير ومالك قدروا يعثروا على نصفين من الختم، واللي حماهم من التحول لتماثيل رملية مثل باقي الناس. هذا الختم كان يعطيهم قوة الوحوش اللي بيهزموها. بعد مدة بنفصل مالك عن الأمير، واللي عثر على بوابة بتوصله لعالم الجنية رازية. رازية حكت للأمير إنه الطريقة الوحيدة لسجن جيش سليمان مرة ثانية هي إنه يجمع نصفين الختم مع بعض، وأعطته قوة سحرية. طلبت منه يروح يعثر على مالك والختم الثاني، وبالفعل بعد ما لقاه مالك حكاله إنه ما بده يوقف الجيش، ولكنه بده يدمره ويأخذ قوته عشان يصير قائد أقوى. الأمير رجع لرازية وحكالها إنه فشل يجمع الختم. رازية حكت له إنه مالك ممكن يكون متأثر بقوة الجيش الرملي،
لأنها بتغير تفكير الشخص إذا اكتسب منها بشكل مبالغ فيه، لكن بالمقابل القوة اللي اكتسبها الأمير كانت طبيعية وحمت عقله. الأمير راح يدور على مالك من جديد، بس هالمرة عشان يأخذ الختم منه بالقوة. مالك صار أقوى ورفض يعطيه الختم وهرب. خلال مطاردته إله ظهر له ريتاش، وهو قائد جيش الرمل واللي بيحاول يقتل كل شخص بيملك جزء من الختم. ريتاش كان يظن إنه الأمير هو الملك سليمان وهاجمه، لكن الأمير قدر يهرب. استنتج إنه ريتاش راح يلاحق مالك كونه بيملك نصف الختم الثاني. بعدها الأمير وصل لقاعة العرش ولقى مالك بقاتل ريتاش. في هاللحظة حاول إنه يساعده، لكنه لما شاف ريتاش ألقى مالك على الأرض فكر إنه مات، وكمل هو بنفس القتال مع ريتاش. بعد مدة من القتال ريتاش بضعف وكان الأمير بده يقتله، ولكن بشكل مفاجئ مالك بيطلع مرة ثانية وبوجه له الضربة القاضية. الختم اللي مع مالك بدأ يمتص ريتاش، وبسبب قوة طاقته الهائلة انكسر نصف الختم. مالك هرب من المكان واستخدم قوة ريتاش في طريقه وهو بحارب الوحوش. الأمير رجع لرازيا وشرح لها اللي صار، ولكنها صدمته لما حكت له إنه ريتاش ما بيموت بسيف عادي، وإنه اللي مات فعلا هو مالك، وريتاش سيطر على جسمه. الأمير ما صدق إنه مالك مات وقرر يدور على سيف الجني اللي ممكن يقتل ريتاش. الأمير استمر بملاحقة مالك على أمل إنه يرجعه لطبيعته، بس كل ما لاحقه كان ريتاش يقتل جيشه ويسترجع قوته. بعدها جسم مالك بدأ يتحول لشكل ريتاش. الأمير قاتله مرة ثانية ولكنه خسر واضطر يهرب لأنه ريتاش دمر المكان بالكامل. بعد ما اقتنع الأمير إنه أخوه مات رجع لرازيا وقررت ترافقه للمدينة القديمة تحت الأرض عشان يعثروا على السيف. وأثناء رحلتهم قوة رازيا بدأت تضعف لأنه ريتاش صار أقوى، وأخيرا عثروا على سيف الجني. ورازيا دمجت روحها مع السيف وحكت له إنه بس قوة جني بتقدر تقتل جني. الأمير أخذ السيف وطلع يدور على ريتاش، ولما عثر عليه دخل معه في معركة شرسة وسط العاصفة، ومن خلال السيف المسحور قدر إنه يقتل ريتاش. وبعد ما انمسح جيش الرمل والعاصفة اختفت، الأمير عثر على مالك ممدد على الأرض بآخر أنفاسه، وقبل ما يموت طمنه وحكاله إنه راح يصير قائد عظيم. الأمير رجع السيف لمكانه تحت الأرض احتراما لروح رازيا اللي كانت مدموجة بالسيف. وبما أنه المملكة صارت بأيدي مستشارين مالك، الأمير رجع لبابل عشان يخبر والده بوفاة مالك. بعد المعركة اللي صارت في مملكة أخوه، الأمير صار مصر يثبت لأبوه ولمعلمه داريوس إنه بيستحق يكون وريث قوي ومحارب حقيقي. وخلال حديث بينه وبين داريوس ظهر وحش اسمه الدهاكة. داريوس دفع الأمير لبعيد عشان ينقذه ومات وهو بواجه الوحش. بعد هيك الدهاكة صار يطارد الأمير لأسابيع لحد ما لقى طريقة يسيطر عليه. خلال رحلته الأمير زار المكتبة وقرأ عن صندوق ال1000 قيد، وحكى إنه راح يستخدمه عشان يحبس الدهاكة. هذا الصندوق موجود في الهند، وبسبب وجود اتفاقية سلام بين بلاد فارس والهند بطريقة أو بما الأمير قدر يقنع أبوه إنه يقود جيش ويدخل الهند عشان يعثر على الصندوق. وهم في طريقهم واجهوا جنرال هندي مع جيشه ولكنهم تمكنوا من هزيمته. الآن أبوه حكاله إنهم لازم يكملوا لطريق العاصمة باتنا، لكن الأمير رفض ومشى لحاله لمدينة اسمها أرسورا، وهذا الشيء خلى أبوه يغضب جدا. في الطريق قابل امرأة غامضة بتعرف عن الصندوق وحكت له إنه هذا الصندوق تم استخدامه من قبل. الأمير بدأ يشك، وبعدين اكتشف إنه الوزير الشرير هو اللي استخدمه، وانصدم لما عرف إنه كان له دور باللي صار من دون ما يعرف. خلال رحلته بيقدر يعثر على الصندوق وبفك الختم اللي عليه، لكن اللي ما كان متوقعه إنه فك حبس مخلوقات الدايفة بالغلط، والصندوق صار ما له أي فايدة. في هالأثناء الأمير قرر يرجع لبابل، لكن في الطريق تم أسره من قبل جيش والده، واكتشف إنه اللي سواه تسبب في إطلاق الدايفة، وفوق هذا تسبب بموت أمه بسبب الحرب مع الهند. حاول يشرح لأبوه اللي صار في مدينة أزاد، لكن أبوه كان غاضب جدا وما صدقه بالبداية. وبعد فترة وبشكل مفاجئ أبوه حكاله إنه بيعرف عن الصندوق وحكاله قصته، وشرح له عن مخلوقات الدايفة إنها مخلوقات خطيرة وما بترحم أبدا، وإنه واجههم قبل هيك، والوزير كان يساعد الهند ضدهم، لكنه فشل بإقناع الملك كاليم بإنه يتحالف معهم. لما الأمير اكتشف إنه كاليم مات قرر يتحالف مع واحدة من الدايفة اسمها سيندرا، وساعدها إنها تمسك قائدهم سورفا. بعد هيك الأمير قرر ما يرجع لبابل لأنه كان عارف إنه وحش الدهاكة ما راح يوقف عن ملاحقته أبدا. بعد ما الأمير انخدع وفتح ساعة الزمن انتشرت رمال الزمن بالعالم. خسر أغلى الناس عليه، أبوه وحبيبته فرح، وهو بيحاول يرجع الرمال للساعة. صحيح إنه قدر يصلح غلطته، لكنه المفروض يموت بسبب اللي صار، ولأنه نجا تمت مطاردته بواسطة وحش مخيف اسمه الدهاكة. هذا مخلوق من ملوك الزمن بيحافظ على ترتيب الخط الزمني، وبمحاولته يوقف الدهاكة خسر أمه مهري ومعلمه داريوس.
بعد 7 سنين من هالمطاردة الأمير راح يستشير حكيم عجوز وعرف منه عن وجود جزيرة الزمن اللي ممكن تمنع خلق رمال الزمن أساسا، وبهيك الدهاكة ما راح يكون له سبب عشان يطارده. الأمير قرر يروح للجزيرة وتوجه لها بسفينته، وفي الطريق اعترضت السفينة واحدة اسمها شهدي وهي خادمة إمبراطورة الزمن، ومعاها مجموعة غزاة ودمرت السفينة وهزمته. وبعد هيك هو نجا من الحطام ولقى نفسه لحاله على جزيرة، وأخذ عصا خشب من بقايا السفينة عشان يدافع فيها عن نفسه من الغربان، وحلف ينتقم من شهدي بسبب اللي عملته. خلال رحلته وصل لحصن الزمن، وهناك شهدي حاولت تقتله لكنه صمد وضربها وخلاها توقع، وكمل طريقه لغاية ما وصل على سيف العنكبوت، وبدأ يلاحق شهدي لحد ما وصلوا لبوابة زمنية دخلت هي فيها، وهو لحقها للماضي. وأثناء المطاردة شافها بتحاول تقتل وحدة لابسة أحمر. الأمير أنقذها وتمكن من قتل شهدي. هاي البنت عرفت عن نفسها بإنها كايلينا، وبرضه بتكون خادمة لإمبراطورة الزمن. الأمير حاول يوصل للإمبراطورة لكنه ما قدر، فاضطر يروح يفعل برجين عشان يفتح أبواب العرش. كايلينا ساعدته وأعطته سيف الأفعى، وبهذا السيف قدر يوصل للأبراج، وبعدين حصل على سيف الأسد واللي هو أقوى من اللي قبله. وخلال استكشافه الجزيرة كان يشوف مخلوق غريب اسمه الشبح الرمال، ووقتها كان الدهاكة يطارده، وقبل ما يوصل لقاعة العرش هجم عليه الدهاكة وكان راح يقتله، لكن شبح الرمال مات بداله. الأمير استغرب من اللي صار وكمل طريقه. لما دخل قاعة العرش اكتشف انه كايلينا هي نفسها إمبراطورة الزمن، وهي اللي أرسلت شهدي عشان تقتله، بالإضافة بأنها لعنت سيف الأسد عشان تقتله. لكن الأمير نجا. أسباب محاولتها أن تتخلص منه لأنها شافت رؤى مستقبلها وهي بتنقتل على إيد الأمير، فقررت تقتله قبل ما يصير هذا الشيء. الأمير قاتل كايلينا وقتلها ورجع للحاضر وهو مفكر أنه هرب من مصيره، لكنه اكتشف أنه لما قتلها خلق رمال الزمن بنفسه. حاليا هو بدأ يفقد الأمل، لكنه عثر على قناع الشبح، وهي أداة من أدوات الزمن استخدمها مهراجة والد فرح. لبس الأمير القناع وتحول لشبح الرمال، وبهيك قدر يعيش بنفس الوقت مع نسخته القديمة، وقدر يفسر سبب لقائه مع شبح الرمال. ولما وصل للحظة اللي شبح الرمال أنقذوا فيها من الدهاكة ترك نفسه القديمة تموت، وبعدها شال القناع ورجع لنقطة ما قبل دخوله لقاعة العرش. قرر انه لازم يقتل كايلينا، لكن هالمرة بالحاضر عشان الرمال ما تتكون، ودخلها لبوابة الزمن للحاضر، وصارت مواجهة حتمية بينهم. الآن اللعبة فيها نهايتين. النهاية الرسمية مع سيف الماء، الدهاكة بيطلع وبتجه على كايلينا، لكن الأمير بيكتشف انه سيف الماء بضعف الدهاكة وبيقاتلوا فيه وبيهزمه، وبهيك بيكون هو وكايلينا تخلصوا من مصيرهم، وبعدها بيركبوا السفينة وبرجعوا لبابل سوا. وفي نهاية المشهد الأمير بينام وبيحلم إنه بابل بتتعرض لهجوم، وإنه فرح مسجونة، وبشوف شخصية غامضة بترفع تاج شهرمان، وبيحكي إنه كل شيء بيملكه الأمير هو من حقه. النهاية الغير رسمية بدون سيف الماء، الأمير بيحاول يقنع كايلينا ترجع معه للحاضر، لكنها بترفض، وبيضطر يدفعها بالقوة لبوابة الزمن وبقتلها هناك. وبعدها بيطلع الدهاكة وبنتص روح كايلينا. الأمير بتوقع إنه خلص من الدهاكة، لكنه برجع وباخذ منه قلادة الزمن، آخر أثر من أدوات الزمن، وبهيك بحقق تغييره لمصيره. لكن لما يوصل لبابل بلاقي المملكة محاصرة ومحتلة بالكامل. بعد ما خلصت مغامرة الأمير في جزيرة الزمن رجع هو وكايلينا على بابل، وهو متوقع يرجع لحياة طبيعية، لكن أول ما وصلوا اكتشف إنه بابل تحت هجوم والمدينة مدمرة. القارب اللي كانوا فيه انضربوا وتفرقوا، وكايلينا انخطفت. الأمير حاول يلحقها ويمشي ورا اللي خطفوها بين أنقاض المدينة. بعد وصول الأمير لقصر بابل هناك اكتشف إنه الوزير واللي مفروض إنه مات لسه عايش. الوزير قتل كايلينا قدامه وحرر رمال الزمن مرة ثانية. بعدين طعن حاله بخنجر الزمن وتحول لوحش خالد اسمه زورفان ملك الزمن. رمال الزمن انتشرت بكل مكان وأثرت على أهل المدينة وحتى على الأمير نفسه. لما الرمال دخلت جسم الأمير صار عنده جانب مظلم، شخصية شريرة بداخله اسمها الأمير المظلم. هاي الشخصية صارت تسيطر عليه بين الحين والآخر وبتدفعه للانتقام والغضب. وخلال رحلته الأمير رجع شاف فرح، ولكنها ما كانت تتذكره لأنه الخط الزمني تغير، إلا أنه قدر يقنعها تساعده. وفعلا بعد مساعدتها إله لاحظت أنه صار متوحش وبفكر بالانتقام بشكل كبير، وبالتالي زعلت منه وتركته. بعد فترة الوزير خطف فرح والأمير وقع في بير قديم، وهناك شاف سيف والده الميت. وهون واجه الأمير حاله، أو بالأحرى واجه الأمير المظلم اللي في داخله،
وفهم أخيرا إنه الغلط كان منه، وإنه تصرفه الأناني هو اللي جاب كل المصايب، فقرر يتغير ويتخلى عن الغضب والانتقام. بعد هيك رجع الأمير واجه زورفان وجها لوجه، وبعد معركة قوية قدر إنه يقتله باستخدام خنجر الزمن، وكل المدينة تحررت من تأثير الرمال. كايلينا رجعت بشكل رمزي وشكرته على اللي عمله، وسحبت منه آخر أثر من الرمال اللي بجسمه، وبعدين اختفت. بس انتهى كل شيء، الأمير سمع صوت غريب وشاف تاج والده، وفجأة ظهر الأمير المظلم لآخر مرة وحاول يسيطر عليه، وحكى له هاي المملكة إلي مش إلك. دخل الأمير بعالم داخل عقله، وصار في صراع نفسي بينه وبين جانبه المظلم، لكن الأمير قرر أنه يترك كل شيء ويمشي ورا صوت فرح اللي دله على الطريق الصح، وبهيك قدر يتخلص من الأمير المظلم نهائيا. وبعدين صحي على سطح القصر بجانب فرح. فرح سألته كيف بتعرف اسمي؟ فابتسم وحكى لها خليني أبلش لك القصة من أولها. القصة بتبدأ مع الأمير وهو ماشي بالصحراء بده يوصل لمكان معين، فجأة بتقوم عاصفة رملية قوية وبتضيع عليه الطريق، ولما تهدى العاصفة بيلاقي حاله بوادي غريب. بهاي اللحظة الأمير بيلتقي مع بنت اسمها إليكا، وبتكون هربانة من مجموعة ناس بيلاحقوها. الأمير بيساعدها وبتطلب منه يرافقها لمعبد قديم موجود بنص المملكة، ولما يوصل لهناك أبوها لإليكا المعروف بلقب الملك الحزين بدمر شجرة الحياة، وبهاللحظة بنطلق منها أهرمان ملك الظلام وببلش ينشر الفساد بكل مكان بالأرض. إليكا بتشرح للأمير إنه في أراضي معينة اسمها الأراضي الخصبة منتشرة بأرجاء المملكة، ولازم يروحوا لها عشان يطهروها من الفساد، وبس يطهروها برجع الأمل والقوة لشجرة الحياة. وأهرمان بصير يضعف شوي شوي. خلال رحلتهم بيواجهوا 4 مناطق رئيسية، كل واحدة فيها زعيم من أتباع أهرمان، ناس كانوا بشر عاديين لكنهم باعوا نفسهم للظلام مقابل القوة أو النفوذ، وصاروا خدم لملك الظلام. في طريقهم إليكا بتبلش تحكي قصتها بإنها كانت ميتة، وأبوها من كثر حزنه عليها عمل صفقة مع أهرمان حتى يرجعها للحياة، وبالمقابل حرر أهرمان من سجنه داخل شجرة الحياة. يعني إليكا حياتها مرتبطة بقوة الظلام، وهذا كان سبب انطلاق الفساد. بعد ما يطهروا كل الأراضي بيرجعوا للمعبد عشان ينهوا اللي بدأوه، وهناك بيلاقوا أبوها وبواجهوه، وبعد ما يهزموه بوقع بالفساد وبيختفي. وبعد هيك بظهر أهرمان بنفسه وبيحاول يمنعهم من إنهم يطهروا شجرة الحياة، لكن إليكا بتستخدم كل قوتها وبتضحي بحياتها مرة ثانية عشان تحبس أهرمان داخل الشجرة من جديد. بعد كل اللي صار الأمير ما بيقدر يتقبل إنها ماتت، خصوصا بعد ما تعلق فيها، فبرجع على المناطق اللي طهرها وبيكسر الأشجار ال4 اللي بتمثل الختم. بعدين بروح على شجرة الحياة نفسها وبيكسرها، وبهالطريقة برجع أهرمان للحرية، وبالمقابل إليكا بترجع للحياة. بآخر مشهد في اللعبة الأمير بيشيل إليكا وبيمشي فيها بعيد عن المعبد، وكان المعبد بيطلع ضباب أسود ضخم وظهر في وجه أهرمان كإشارة إنه الظلام رجع مرة ثانية. وبيخلص المشهد بتروفي to be continued، يعني القصة بعدها ما خلصت، ومن خلال المقابلات انحكى إنه هاي بداية ملحمة جديدة في قصة أمير بلاد فارس. بعد أحداث برنس أوف بيرسيا 2008 ببلش الأمير طريقه لحاله بعد ما انفصل عن إليكا، وإليكا ظلت مع جماعة أهورا وبتقود المقاومة ضد أهرمان. أما الأمير قرر يدور على ملك مدينة الفجر الجديد، لأنه سمع إنه الملك عنده علاقة قوية ببقايا قوة أورمازد الملك الطيب ويمكن يقدر يساعدهم. ولما يوصل الأمير لهذيك المدينة تعرف على حليف جديد اسمه زال، اللي بيقول إنه من حكماء الملك ماجي. زال بنضم للأمير وبيشتغلوا سوا ليطهروا المدينة من الفساد اللي نشره أهرمان، وبيحاولوا يوقفوه. مع الوقت بيفضح زال حقيقة مهمة، وهي إنه الملك نفسه انقسم لشخصين بسبب الفساد، واحد تحول لوحش فاسد والثاني هو زال نفسه، وهذا النص الطيب اللي ضل فيه. خلال رحلتهم بيظهر شخص غريب اسمه السلف، وكان كل فترة يساعدهم بنصائح وتوجيهات، طبعا دلهم على قوة خاصة ممكن تساعدهم. ولما عثروا على هاي القوة تم دمج الأمير وزال مع بعض من خلالها، وصاروا شخص واحد عنده قوة زال السحرية ورشاقة الأمير في القتال والحركات البهلوانية. بهاي القوة الجديدة واجهوا النص الوحشي من الملك، وبعد معركة قوية نجحوا في قتله وتحرير المدينة. لكن للأسف بعد هزيمة هذا الوحش زال انتهى ومات لأنه تحرر نهائيا من الفساد. بعد هيك الأمير كمل طريقه لحاله ووصل لختم المدينة وحررها بالكامل من الفساد. بنهاية القصة السلف بترك للأمير رسالة أمل ووعده فيها إنه مع الوقت راح يكتشف قوة داخلية جواته وراح يلاقي حليف جديد يعينه بالمستقبل. في زمن كانت تعاني فيه الإمبراطورية الفارسية خلال 30 عام من الجفاف والمجاعة، تعرضت لغزو من إمبراطورية كوشان. وقتها تمكن المحارب سارغون أحد أعضاء فرقة الخالدين النخبة من قتل الجنرال الكوشاني أوفيشكا، وهذا خلاهم يشعروا بالفخر لأنه كان نصر كبير للفارسيين. بعد المعركة تم تكريم سارغون من قبل الملكة ثومايرس،
وبعد هيك التقى بالأمير غسان اللي أظهر اهتمام بأنه يتعرف عليه أكثر. خلال الاحتفالات بالنصر تم اختطاف الأمير غسان على إيد أنهيتا مرشدة سارغون السابقة، وبسبب هذا الحدث اتبعها سارغون وبقية الخالدين لجبل قاف، وهو مكان مقدس ومهجور، وكان بيوم من الأيام مركز للمعرفة قبل ما يتم تدميره بلعنة مجهولة. داخل الجبل واجهوا تشوهات زمنية أجبرتهم على التفرق. بعد هيك بدأ سارغون رحلته لحاله وواجه جنود أموات ووحوش. بتمكن سارغون من اللحاق بأنهيتا وإنقاذ غسان، لكن فهرام قائد الخالدين تدخل وقتل الأمير وكشف عن نيته في الاستيلاء على العرش، وهزم سارغون وألقى فيه في منحدر. لكن سارغون قدر إنه ينجو وقابل رجل غامض اسمه الكارا، واللي حكى له بإمكانية العودة بالزمن عشان ينقذ غسان، لكن هذا الأمر كان بتطلب عقد صفقة مع الملك الأفعى أزدها. بالفعل سارغون وافق وبدأ في جمع بركات 4 حراس سماويين. بعد الحصول على البركات رجع سارغون بالزمن ومنع قتل غسان، لكن أنهيتا ماتت وهي بتحميه. بعد هيك واجه فهرام مرة ثانية. خلال المعركة اكتشف انه فهرام هو الابن المفقود للملك داريوس اللي انقتل على يد ثوميرس عشان يستولي على العرش بدون بركة السيمورغ، وهذا الأمر تسبب في تدهور المملكة. فهرام كان بيسعى للاندماج مع قلب السيمورغ عشان يصير ملك. بعد هيك بتمكن سارغون من هزيمته، وأدرك فهرام خطأه وضحى بنفسه لإعادة السيمورغ وإنهاء اللعنة. بعد هيك سارغون وغسان رجعوا للعاصمة كأبطال. اتنازل غسان عن العرش بعد معرفته بحقيقة والدته، وكشف سارغون إنه ثوميرس قتلت داريوس أمام الجميع، وبالمقابل تعهد بقية الخالدين برعاية نسخة شابة من فهرام ظهرت بسبب التشوهات الزمنية في الجبل. وبهيك أصدقائي بنكون وصلنا لنهاية سلسلة أمير بلاد فارس، سلسلة أثبتت إنها مش مجرد لعبة بل ملحمة مليانة أحداث وقرارات وصراع مع الزمن نفسه. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا تدعمونا باللايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس عشان توصلكم كل الفيديوهات الجديدة أول بأول، واكتبونا بالتعليقات شو أكثر لحظة شدتكم بالقصة. دمتم بخير ونلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.